الآن تتم ديال الفيديو السابق كما كتشوفوا. هذه هي الحبة السوداء كتخرج لكم فيها قشور ديالها هما، كتحيدها وكتنقي كتغربلها، وهذا هي الحبة السوداء كتبقى فيها بحال النوع الأصفر ديالها. أما الصانوج كيبقى دائما نفس اللون ديالو اللي هو أسود كما كتشوفوا مطحون. هذا كتشد معلقة كديرها في كاس ديال الحليب، ولا كديرها في فمك ديتي لأنه هو قاصح شوية هذا، وكتشرب على كاس ديال الحليب سخون بالليل منها وتنعس. ضربو بباطلة يومين 3 أيام مكتبقاش فيك لا كحبة لا ستر لا والو، كيتنقى. أما الحبة السوداء كتطلق لجميع الأمراض تقريبا، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: داء لكل داء إلا السام. هذا هو الصانوج. الصانوج كديرو زين مع الصباح في معلقة وكتاكلو على الريق باش كينقي الصدر كينقي. هذا هو المهم في هاد 2 وصفات، مهم مزيانين كنصح بيهم.